السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. مرحبا بكم في cuisine ماما لؤي. اليوم جيتكم فيديو جديد اللي راح نحضروا الشوربة مع بعضنا، اللي راح نديروها premier jour تاع رمضان الا سهل ربي. وعندنا هذا خبز الدار اللي راح نديروه تاني كيف كيف، وصفتين في فيديو واحد. شوفوا كيفاش يخرج هذاك الخبز، يخرج ما شاء الله. شوفوا يخرج خفيف ريشه، حتى والطياب تاعو يطيب محمر، الله يبارك. تقدروا تجوزوا به الشوربة، تقدروا تشربوا به قهوة حليب كيما حبيتوا نتوما. والشوربه كيما قلت لكم اللي حنديروها بلا خضرة راح تخرج بزاف بزاف روعه. نتمنى ان شاء الله تجربوا la vidéo، تكملوا معايا la vidéo حتى الاخر باش تعرفوا واش فيها واش ما فيهاش. شوفوا هنايا كيما قلت لكم، والخبز ثاني تيك حيعطينا quantité كبيرة. دوكا تيك هنايا ندخلو directement كيما قلت لكم في الوصفة تاعنا. هنا انا واش عندي، راح نديرو قدره تاع شوربة اللي تكون قيس عايله تاع 6 عباد ولا. عندي حبه بصل اللي تكون كبيرة، وعندي 3 حبات طوماطيش اللي يكونوا طايبين شوية ما نجيبوهمش يابسين، وعندي هنايا ربطه اللي كنت درتها ما بين نعناع وحشيشه، نغسلهم مليح ونعاود نربطهم parce que حنا نرميهم هكاك على قانيهم. نجيبو هنايا اللحم تاعنا ولا الدجاج، انا كان عندي شوية لحم و morceau تاع دجاج. عندي الفريك هدايا دوك اللي راح نشمخو نخلوه في الماء. عندنا مغرفه تاع طوماطيش اللي تكون معمره مليح، وعندنا شوية زيت اللي حنمرقو به. عندنا الحميصه، الحميصه اختيارية، كاين اللي يحب يديرها في الشوربة وكاين اللي ما يحبش يديرها. هايليك انا هنايا دوك نقول لكم les épices تاني واش فيها. انا هنايا كيما قلت لكم راح نحكم الطوماطيش والبصل تاعنا نرحيوهم bien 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 حتى يولي ما نشوفوا والو. دوكا ديك اول حاجة انا راح نطيب في هذه القدرة تاعي تاع السيراميك. نتوما اي حاجة تفضلوها ديروا فيها، يعني من الاحسن ديروا تاع الفخار ولا هادوما سيراميك. دوكا ديك انا راح ندير الزيت تاعنا هنايا، bien sûr تكون نار قليله. راح نرمي اللحم تاعنا والدجاج. هاوليك قلت لكم ارموا la quantité اللي عندكم نتوما، حتى ب morceau دجاج تاع الزدر تاني تيك تخرج بنينه بزاف، ماشي شرط تحطوا لها اللحم ولا. هايليك نقعدوا نقليو ونقليو حتى نحسوا هذاك اللحم شغل خضر لون شباب. هاوليك نحركو bien sûr. هنا في هذه المرحلة نستعملوا مغرفه تاع الحطب خير. هاوليك نخلطو هنايا، مازال ما درنا حتى اضافه. كي قلت لكم نبداو نشوفو بدا ياخذ شوية اللون، نحطوا لهم هذاك البصل وطوماطيش اللي كنا رحيناهم مليح. هايليك هما قد ما تكثروا البصل والطوماطيش كل ما تجي ثقيلة خير وخير، parce que هنايا كيما قلت لكم بلي ما راحش نديروا لها الخضرة. هايليك من بعد ما هبطنا هذا كامل هذاك الخليط اللي عندنا، راح نخلوها تبقبق شوية كيما نقولوا حنايا. راح نحط لها الربطه تاع الكرافس اللي كنت سمحوا لي، الربطه تاع الحشيشه والنعناع كيما راكم تشوفوا، نحطوهم على قانيهم. علاش ما نحبش انا نقطعها؟ باش ما تقعدش هذيك الحشيشه، كاين اللي ما يحب يشوف والو في الشوربة تاعو، ما يشوف حتى حشيش ولا. انا هنايا كنت حطيت الحميصه ديالي، وكما قلت لكم نخلوها تتقلع لا خاطرها، ما تتقلقوش كامل عليها، اغلقوا عليها وخلوها تتقلع هكذا. دوكا هنايا ندير لها توابل كما نقول لكم، كل منطقة واش يفضلوا يديروا التوابل تاعهم. انايا ندير القرفه، فلفل الكحل، تحبوا ديروا راس الحانوت غير شوية ديروا. انا هنا كنت درت شوية تاع راس الحانوت، mais ماشي دايما في الشوربة تاعي نديرو. هاوليك والملح bien sûr ما ننساوش الملح، الملح كل واحد يدير على حساب عينو ميزانو. هايليك نخلط كما قلت لكم ونزيد مغرفه تاع الطوماطيش. انا نديرها من الاول، علاش؟ باش طيب في شغل تتقلى في هذاك الخليط، علاش؟ باش ما تجيناش حامضه الشوربة تاعنا. هنايا وديروا لها العكري. انا هنايا العكري normalement درت لها باش تجينا كما قلت لكم حمراء الله الله. هايليك نخلط كامل هذا الخليط تاعنا. انا الفريك هنايا كما قلت لكم خليته في الماء، شوفوا باش كبرت لي الحبة تاعو مليح. انايا هنايا درت كاس اللي كان معمر مليح، وكل ما تخلوه في الماء كل ما يزيد يتنفخ خير وخير. انا نحب نديرو في الاول كي نكون نقلي فيه، علاش؟ باش نحسو باللي طاب داخل المرقه. كاين اللي يحب يديرو هو الاخر. يدبر راسو، يخليه حتى يغلي كامل الماء ويديرو هو الاخر. Bien sûr في هذه المرحلة راح نمرقوه بالماء سخون. الماء سخون ضروري ضروري في القدرة تاع الفخار، خاطش des fois نديرو لها ماء بارد نخافو تكلاطي ولا. دوكا كان من بعد ما درت لها الماء سخون راح نخلوها تطيب على خاطرها. في هذه المرحلة راح نديرو خبز الدار تاعنا. خبز الدار تجينا حاجة سهلة كما كنتو تشوفوا هنايا. درت جوج حبات تاع بيض، عندي نص كاس تاع زيت، bien sûr كاس واحد نكيلو bien كامل les mesures. هاي ليك راح نخلطو هذاك البيض والزيت تاعنا. راح نديرو زوج كيسان تاع حليب، وكما قلت لكم هنا حيعطيكم سنيوه normalement ونص، كما قلت لكم يخرج quantité مليحة. هنا زوج كيسان تاع حليب، مغرفه تاع خميره اللي تكون معمره مليح، ونزيدو لها مغرفه تاع السكر. هاوليك ندخلو كامل هاد الخليط في بعضه، نخلطو مليح هكذا. دوكا تيك نبداو نديرو الفرينة. الفرينة تاني تيك ما فيهاش زعما عيني ميزاني، لا لا. الفرينة هنايا راح نديرو 4 كيسان، درنا زوج كيسان حليب نديرو 4 كيسان تاع فرينه. هاي ليك دوكا كان نبدا نكيل الكاس غير بالواحد هكا هنا باش نسرب برك شوية la vidéo. راح نديرو 4 كيسان، وما تنساوش الملح في هذه المرحلة. الملح نديروه هو الاخر، علاش؟ باش ما يكسرناش الخميره تاعنا هذيك. راح نخلطو كامل، ندخلو كلش في بعضه. هاوليك انا هنايا قلت لكم بلي حندير الملح في الاخر. نخلطو مليح ونديرو، وحنتحصلوا على عجينه كي شغل تكون كيما تاع الموسكوتشو presque هكذا. القوام تاعها يكون شوية ثقيل، mais نقول لكم صدقوني يخرج خبز الدار ولا اروع. هكذا نهبطو كامل هذيك الفرينة ونبداو. نكونوا هنايا ال four تاعنا بدينا نسخنوه على درجه 180 bien sûr. قبل ما نخلو العجينة تاعنا تخمر، هنايا دهنت ال plat تاعي بالزبده ورشيته بشوية فرينه. هي من الاحسن ديرولو باش تضمنوا باللي يهبط لكم ويطيب طياب الله الله من تحت. تحبوا ما ديرولوش، الا تضمنوا باللي السنيوه تاعكم ما تلصق ما والو. هاي ليك دوكا تيك نديروه كامل niveau واحد، نسيو نمشيوه كامل مع السنيوه تاعنا ونخلوه في هاد المرحلة، نخلوه لازم يخمر. تقدروا تكونوا سخنتوا ال four تاعكم ومن بعد طفوا عليه وتدخلوا هذايا اللي كي تكونوا مزروبين bien sûr، تدخلوه في ال four وتخلوه يطلع بهذيك درجه الحرارة اللي تكون فيه. هاوليك دوكا كنعاودو نولوا للشربه تاعنا. هاي ليك شوفوا كي بدات تغلي، شوفوا القوام تاعها كيش يكون، تجي ثقيلة ما شاء الله. دوكا كان هنايا نحي هذيك الربطه تاع الحشيشه، نسيو نعصروها مليح باش نخرجوا من هذاك ال jus تاعها، ما نخلوش يروح هكذاك bien sûr. انا هنايا درتها، هنايا عاودت ربطه تاع حشيشه غير صغيرة برك في الاخر، وراح نرميو لها هذاك القرن تاع الحار. القرن تاع الحار هو اللي حيبدل لها ال goût تاعو complètement. شوربة بلا هذا القرن تاع الحار ما تسماش شوربة. انا هنايا شوفوا من بعد ما ال volume تاعو، شوفوا شحال طلع ال volume تاعو، على قلتكم يعطيكم سنيوه ما شاء الله. هنايا سيو ديروا لها بياض الاصفر تاع البيض غير بشوية. انا درت حبه complète، تحبوا ديروا لها شوية قهوة ديروا لها. انا دخلته كما قلت لكم، دخلته يطيب، درت له غير شوية جلجلان. دوك نشوفوا النتيجة. شوفوا الشوربة تاعنا هنايا كيفاش جات، ما جاتش خفيفة كامل. اللي يقول لك بلا خضرة تجي زعما زغلي والما يغلي، ما كاش منها، تجي شوربة وعليها الكلام. جربوها نتوما ماكو خاسرين والو، جربوها وتشوفوا النتيجة تاعها كيفاش تبان. شوفوا هنايا النتيجة النهائية، عطاتني شوربة ما شاء الله. هاي ليك قلت لكم ديروها ما حاش تندموا عليها. Bien sûr دائما نعصروا لها عصره القارص اللي يحب في الاخر. وهذا خبز الدار، سمحوا لي. هنا تحبوا ديروا الجلجلان سانوج كيما حبيتوا. شوفوا كيفاش خرج من تحت كي دهنا ال plat تاعنا، جا روعه، ريشه ريشه. واش نقول لكم، نتمنى ان شاء الله تجربوه، ما راحش تندموا عليه كما قلت لكم. جوزوا به القهوة، جوزوا به الشربه، les soupes تاعكم في رمضان ان شاء الله. هذه هي كانت اول طبق اللي حنديروه رمضان. Bien sûr ما يخطيناش 30 يوم. نتمنى كما قلت لكم ان شاء الله تجربوه، ان شاء الله رمضانكم بالصحة والهنا.